أهلا بيكم. أنا الدكتور أحمد إمام، دكتوراه واستشاري ومدرس جراحة المسالك البولية بكلية الطب جامعة عين شمس، وزمالة أمريكية في جراحة أورام المسالك البولية بمعهد أورام روزويل بارك بنيويورك الولايات المتحدة الأمريكية. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع أورام أو سرطان المثانة البولية. الحقيقة إن أورام المثانة البولية من أكثر الأورام اللي بنشوفها في المسالك البولية في مصر، وده بالمقارنة إن في أوروبا وأمريكا سرطان البروستاتا هو أكثر شيوعا. طيب بداية، هي ايه اللي ممكن يسبب سرطان المثانه البوليه؟ سرطان المثانه البوليه زيه زي اي ورم اخر، الاسباب تحديدا بتكون غير معروفه، ولكن في ارتباط بوجود التدخين، لان التدخين رغم ان التدخين نظريا للجهاز التنفسي، ولكن الايض بتاع التدخين ده بيوصل الدم، بيفرز في الاخر، بيقعد في المثانه البوليه، بيعمل تهيج لبطانه المثانه البوليه، ممكن تؤدي الى حدوث الاورام. ولكن برضه بنشوف حالات فيها اورام مثانه بوليه سواء مدخن او غير مدخن، ولكنها اكثر عرضه في المدخنين. طيب بالنسبه لي الأعراض اللي ممكن تنشأ من سرطان المثانة البولية، أي سرطان بصفة عامة أو ورم خبيث، كلمة خبيث لأن هو ممكن ينمو وينشأ ويكبر بدون حدوث أي أعراض. لو حصل أعراض في الغالب بتكون في صورة نزيف بولي، وفي كتير من الأحيان بتكون مصحوبة بقطع من الدم أو جلطات من الدم، نتيجة أن النزيف ده غزير بيؤدي إلى نشوء هذه الجلطات. فبالتالي إحنا أي شخص بيعاني من أو حصل له نوبة من النزيف البولي الغزير we never underestimate this، يعني احنا مش هنقلل ابدا من شأن شخص جاي بيشتكي من نزيف بولي، لازم فورا نعمل فحوصات اللازمة على هيئة ايه؟ على هيئة أشعة مقطعية بالصبغة للبطن والحوض، عشان نشوف لو في اي ورم في المثانة او في الحالب او في حوض الكلى، علما بأن لو الورم كان صغير جدا على هيئة خلايا مليمترات قليلة جدا او حتى بسيطة جدا، قد لا تظهر في الأشعة المقطعية. عشان كده لازم نعمل برضو تحليل البول الخلوي، اللي هو عن طريق فحص الخلايا الموجودة في البول، لأن لو في سرطان من درجة عالية قد تنفصل بعض الخلايا من الورم ده وتنزل في البول، فممكن نشوفها في التحليل الباثولوجي. وآخر وأهم حاجة وهي منظار المثانة التشخيصي. منظار المثانة هنعمله سواء احنا لقينا حاجة في الأشعة المقطعية او الفحص البول الخلوي او لم نجد، لان زي ما اتفقنا لو حاجه صغيره قد لا تظهر في الفحوصات. منظار المثانه بيدخل عن طريق فتحه مجرى البول الطبيعيه، وبنرى بطانه المثانه نطمن عليها فيها اورام او لا، وكان ممكن نشوف فتحه الحالب في دخولها في المثانه، ونشوف هل في دم جاي من ناحيه الكلى اليمين او ناحيه الكلى الشمال، عشان محتاجين نعمل كمان منظار حالب او اشعه صاعده بالصبغه للناحيه ديت ولا لا. طيب بعد ما نشوف بالمنظار المثانه، لو شكينا او شفنا اي ورم بيتم استئصاله عن طريق المنظار زي ما احنا شايفين بالطريقه ديت، والخلايا دي بيتم ارسالها الى التحليل الباثولوجي، وعاده باخد عينتين، عينه من الورم ذات نفسه وعينه من جدار المثانه تحت الورم. مهم جدا الموضوع دوت. ليه؟ لان الاورام المثانه بتنقسم الى اورام سطحيه واورام عميقه او اورام متوغله في عضلات المثانه. لو حبيت اشبه يعني جدار المثانه، ممكن اشبهه ببساطه زي الخد ليه من جوه بطانه، زي بطانه من الخلايا، تحتيها طبقه من الخلايا زي القش، بعد كده عضلات المثانه العضله الاساسيه، وبعد كده زي اي عضو في البطن محاط بالدهون. العلاج بيختلف طبعا، بيختلف. اول حاجه قبل ما نعالج لازم نحدد درجه الورم ده، هل هو ورم محدود في المثانه ولا انتشر خارج المثانه، فلازم نعمل اشعه زي ما كناش عملناها قبل المنظار، الاشعه المقطعيه للبطن والحوض، وكمان نعمل اشعه مقطعيه تمتد الى الصدر، او ممكن نعمل اشعات الاحدث زي الاشعه اللي هي البيت سي تي. بنحدد درجه الورم، اذا كان الورم دوت محدود وسطحي ساعتها العلاج عن طريق يكون استئصاله بالمنظار، في نفس العمليه بنستأصله بالمنظار، ولكن يلزم المتابعه الدوريه بالمناظير دوريه كل 3 إلى 6 شهور، واللي فتره تختلف على حسب شده الورم. الفتره دي تختلف من 5 سنين او الى فتره تدوم طول عمر الشخص ده. ايه كمان ممكن نعمله بالنسبه للاورام السطحيه؟ ان احنا بنحقن داخل المثانه حقنه اسمها بي سي جي او تطعيم الضرن. ازاي نحقنها داخل المثانه؟ بنركب القسطره وبنحقن الحقنه دي داخل المثانه. دورها ايه؟ دورها ان هو بتحفز الخلايا المناعيه داخل المثانه لمقاومه الورم، فبالتالي ده بيقلل فرصه معاوده الورم، او لو الورم عاود برضو يكون بدرجة أقل ولا يتوغل إلى داخل عضلات المثانة. سواء الكورس ده بيكون 6 حقنة أسبوعيا، وبعد كده كمان ممكن بنكمل عليه، كمان بنقول إن هو مينتننس أو يعني محافظة على المفعول، إن إحنا ممكن لمدة سنة أو 3 سنوات. ممكن برضو نحقن العلاج الكيماوي داخل المثانة برضو بطريقة موضوعية من خلال القسطرة. نفس الموضوع إن هو برضو بيقلل فرصة معاودة الورم. طب إذا كان الورم دوت ممتد إلى داخل عضلات المثانة البولية، وفي نفس الوقت هو محدود لم ينتشر خارج إطار المثانة البولية، ساعتها هنا الجولد ستاندرد أو العلاج الأهم أو الأصلي إن احنا نعمل استئصال للورم ده
استئصال جذري للمثانه البوليه، يا اما عن طريق الجراحه التقليديه او حديثا دلوقتي الحمد لله نعملها عن طريق الروبوت في مستشفى عين شمس تخصصي. والجدير بالذكر ان المستشفى عين شمس تخصصي يعني من اوائل المستشفيات في مصر اللي فيها دلوقتي الروبوت. يكاد يكون في مصر حاليا جهاز واحد وانضم اليه جهازين تحت التشغيل ان شاء الله، وده فرصه كبيره جدا بتتيح ان احنا نعمل الجراحه عن طريق جروح صغيره جدا بتحكم كبير ورؤيه ثلاثيه الابعاد من داخل البطن، بالتالي بينتج عنها فقدان دم اقل اثناء العمليه وفتره نقاهه اقصر. وده الجولد ستاندرد او يعني المتبع على طول في الولايات المتحده او في اوروبا، الجراحات الكبيره او جراحات الاورام عن طريق الروبوت. طيب الفكره ان احنا بعد ما نشيل المثانه دي كان دورها ان هي مخزن للبول. احنا لازم بعد كده نعمل تحويل لمسار البول، لازم نوجد بديل داخل الجسم لتخزين البول. ليه طرق كتيره لتحويل مسار البول، ولكن اشهرها واللي بنعمله عاده هو باستخدام الامعاء الدقيقه. الامعاء الدقيقه طولها في الجسم حوالي 6 متر، فمعانا طول يسمح ان احنا ناخد منها جزء ونشكله ان احنا نزرع فيه الحالبين، بالتالي يوصلوا البول. بعد كده يا اما نوصله عن طريق فتح عن طريق الجلد ويبقى ليها كيس تجميع بول خارجي، او ان احنا بنشكلها على هيئه مثانه ونوصلها بمجرى البول. التوصيل بمجرى البول نظريا يعني هو افضل من ناحيه الشكل، مفيش حاجه خارجيه، ولكن ليه برضه مشاكله او عيوبه اللي لازم نشرحها للمريض. كل طريقه ليها مشاكلها ويعني ومميزاتها، وما ينفعش معظم الاحيان ما ينفعش في السيدات الطريقه ديت، لان مجرى البول الواقي اللي هو يبقى حوالي 4 سم مش هيديها تحكم في البول بالطريقه ديت. ايه العلاج اللي ممكن المقارن بالجراحه؟ زي ما قلنا الجراحه هي الجولد ستاندرد وهي الاصل، ولكن في بعض الاحيان لو كان الورم متوغل داخل جدار المثانه ولكنه صغير وتم استئصاله بصوره كامله بالمنظار، وعملنا بعد كده منظار متابعه ولقينا انه لم يعاود، وكمان الورم ده مش مسبب اي تضخم في الحالب او في حوض الكلى، ممكن ساعتها نعمل علاج تكميلي بدل استئصال المثانه، يكون العلاج بالاشعاع والكيماوي، ويقال ان هو ليه برضه نتائج جيده. ولكن يبقى الجراحه هي الجولد ستاندرد وهي الاساس. بعد اجراء العمليه بيلزم المتابعه، وده بيكون عن طريق اجراء الاشعاعات المقطعيه للبطن والحوض والصدر بصفه دوريه. وفي بعض الاحيان بنلجا ان احنا نعمل تحليل بول خلوي من البول، سواء من التحويل عن طريق مسار عن طريق الجلد او عن طريق مجرى البول الطبيعي. لكن باختصار يعني نبذه عن الاورام المثانه البوليه، ويسعدني ان انا اجاوب على استفساراتكم في التعليقات في اقرب وقت ان شاء الله.